السلام عليكم ورحمة الله. إخوان بخير، كي دايرين؟ صحة لاباس؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظكم. فوالا اليوم جينا غادي ندير لكم واحد التوليعة إن شاء الله. عنده واحد لو شامبيون اللي لعب مزيان هاد العام هذا في لا 15 ريجيون في لو جروبمون الاتحاد ديالنا. دونك جينا غادي نولعوكم إن شاء الله عنده. جيت باش ناخذ واحد الحمامة من عنده نيت، وإن شاء الله بإذن الله غادي نقدموه لكم. Bonjour Marc. Salut. Ça va? Voilà, c'est une petite vidéo pour des colombophiles, surtout marocains, et pour tous les gens qui me suivent sur ma page Facebook. Et donc, je voulais te présenter aujourd'hui à mes amis, histoire de voir comment ils travaillent un colombophile avec ses pigeons, avec quelles origines ils travaillent. Et surtout parce que tu le mérites, parce que tu as fait des très bons résultats. J'ai suivi le parcours cette année et même l'année dernière. Tu as bien marché, donc tu mérites qu'on fasse quand même un petit reportage sur toi. Donc كيف ما كتشوفوا مارك دو ساشي الاسم ديالو راه تبارك الله حاز على يعني عدة ألقاب اللي منهم بروميي اس ديزاس، ويعني عدد كبير ديال لي اس بيجون هاد السنه هذه. الحمد لله راه الى مارشي يعني من ال 100 حتى ل 900، يعني دو 100 كيلومتر جوسكا 900 كيلومتر. وعنده دي زوريجين اللي كاين في هذاك السجنه ديال لا برودكسيون. الهيئات هادو النتاوي اللي كيلعبوا، الهيئات كاينين الذكوره. دونك مين كتشوفوا داك الحمام الابيض، هذاك الحمام راه تيديروه غير العراسات، كيصيفطوه تيطلقوه في العراسات وهذاك الشيء. اما الحميمات حنا غادي نبريزونطيو لكم يعني بعض الحمام، ومن بعد نوريوكم السجنه. دونك هذا الذكر هذا اللي كاين في اليد ديال الصديق مارك دو ساشي، هذا سي ان برودكتور. دونك هذا البرودكتور هذا هو اللي عطاه هذا العام هذا البروميي اس ديزاس. العين ديال الحمامه كيف ما تشوفوا هي هذه، تبارك الله والصلاه على النبي. و لي زيل tu peux ouvrir les ailes s'il te plaît مارك. لي زيل ديال الحمامه كيف ما تشوفوا هما هادو، يعني حمامه تبارك الله ممتازه من الطراز الرفيع. ومارك هو هذا. دونك غادي نحاول نقدم لكم واحد الحمامات وحدين اخرين. Marc, tu peux venir à ma place, tu vas filmer un petit peu, comme ça je leur présente les autres pigeons et toi tu me dis les origines. Donc mets-toi de ce côté, voilà. Donc غادي نحاولوا غادي نحاول نجبد لكم نحاول نجبد لكم الحمامه اللي دارت بروميي اس ديزاس هذا العام هذا. يعني كيما تقولوا نتوما في المغرب سوبر اس، لو بروميي اس ديزاس سي سولي لا. دونك غادي نحاول نبريزونطيه لكم ان شاء الله باذن الله. كيف ما تشوفوا الاخوان الحمامه هي هذه. دونك tu essayes de s'approcher de l'œil, tu me dis quand tu la vois très bien. Voilà. Bien visible. Ouais. فوالا نتوما كيما تشوفوا العين ديال الحمامه، يعني تبارك الله بيان كولوري، ان بون سيركل دادابتاسيون. عندها يعني توت لي كاليتي باش تكون حمامه ممتازه. واصلا انا ما تنوريكمش غير لي كاليتي، يعني تنحاول نوريكم نقربكم شي شويه من المعلومه، ونوريكم زعما كي دايرين المواصفات ديال هاد الحمامه هادي تبارك الله اللي ضربات بروميي اس ديزاس. الجناح هو هذا، والاب ديالها راه هو اللي شفتوه في هذه اللحظه، هو اللي بريزونطينا لكم في الاول. الزيبه ديال الحمامه كما تشوفوا تبارك الله، واخا الحمام زعما مازال ما خرجش توتالمون من البداله، يعني حمامه تبارك الله ممتازه جدا. سي كوا كوم اوريجين سولي لا؟ De Grof Janssen. دو غروف. هاد الحمامه فيها دو غروف وفيها الجنسن. دونك تبارك الله والصلاه على النبي، حمامه ممتازه بزاف. والام ديال هاد الحمامه هذه هي اللي جيت نديها انايا اليوم من عنده باش ندير لها واحد لاكوبلومون ان شاء الله مع واحد الذكر عندي. Donc on va présenter d'autres pigeons. L'autre tu m'as dit que c'était son frère, celui-là? Fais voir. Ouais, je pense que c'est celui-là, non? Non, ça c'est celui qui Non, a celui fait de Lombal. Lombal. Celui de Lombal. Non. Non, il n'y a pas son frère. Non, il n'y a pas son frère. On l'a pas pris. Non. Donc غادي نحاولوا نبريزونطيو لكم واحد الحمامه Le اخرى. premier c'était son père. Le premier que tu avais c'était le père. Ouais. Celui-là c'est lequel? Celui-là c'est c'est le celui que yearling. tu as gardé. Voilà. D'accord.
المهم هاد الحمامه اللي غادي نبريزونطيو لكم دابا هي اللي ضربات دوزيام ولا دوزيام اسيارلينغ سي سا او بروميير اسيارلينغ Je sais plus. Ouais, اون توكا. هاد الحمامه هادي ضربات راه هو دخلها ديريكتومون للبرودكسيون، ان كنظن هو عارف بان هاد الحمامه هادي تبارك الله ممتازه. انا غادي نحاول نولعكم فيها. المهم هي ضربات في الياغلينغ، الحمام اللي ولد العام. تبارك الله اش نقول لكم، الحمامه هادي حمقاتني، حمامه تبارك الله والصلاه على النبي، يعني مواصفات عاليه تبارك الله، واحد العين voilà. ولا اروع. Là, c'est bon. سي بون، عين ممتازه. كما تتشوفوا الاجنحه ديال الحمامه راه هما هادو. تبارك الله والصلاه على النبي. كون كان الحمام خارج توتالمون من البداله غادي تشوفوا يعني توليعه تبارك الله من الطراز العالي، حميمه ممتازه ما شاء الله. المهم هو تيعرف لي زوريجين ديال هاد الحمامه هادي مزيان، داكشي علاش دخلها ديريكتومون للبرودكسيون، لان حمامه قتاله لعبات مزيان، وراه ولاني الام ديالها والاخت ديالها تبارك الله والصلاه على النبي. دونك غادي نحاولوا نولعوكم في واحد تذكر واحد اخر اللي سي لو فيس دو سولي لا كي ا جوي لومبال و سي C'est celui-là qui a joué la balle. دونك هاد الحمامه هادي دابا وريتكم حميمات اللي لعبوا مزيان في الدومي فون. حاولنا نختصروا شي شويه لان الحمام بزاف ما يمكن ليناش نوريوكم الحمام كامل. دونك هاد الحمامه هادي تبارك الله لعبات عنده مزيان من 100 حتى ل 900. وهاد الحمامه هادي هي اللي ضربات عنده الاولى في السجنه ديالو في لومبال، وضربات الثالثه في او نيفو ريجيونال في لا 15 ريجيون. راه تبارك الله والصلاه على النبي حمامه حتى هي ممتازه. نحاول نقربها لكم تبارك الله، راه حمامه توب. دونك اجنحه كما تشوفوا راه مازال ما كملوش، مازال الريش ناقص، ولكن الحمام المزيان راه تبارك الله راه باين، حمامه ممتازه تبارك الله. نحاولوا نولعكم في واحد الحميمه واحده اخرى، واحد الذكر اللي جاي من عند الهيربوت، ويعني هو بروديكتور عنده، ولكن يعني الولاد ديالو تبارك الله خدموا مزيان عند هذا السيد هذا. يعني لا بلوبار ديال الوالدين ديال هاد الحمامه هادي كلهم يعني فيهم دي بروميي انترناسيونال برشلونه وداك الشيء. المهم حمام تبارك الله ممتاز ديال الطراز العالي، من الطراز العالي في الكرون فون. دونك الحمامه كما تتشوفوا راه هي هادي. نتمنى من الله تكونوا كتشوفوا الاعين. دونك حمامه ممتازه، اجنحه كما تشوفوا ديال الكرون فون الاخوان راه هما هادو، اجنحه بيان فونتيلي، ديكالاج كوريكت. وكون كانت هاد الحمامه خارجه من البداله كون غادي تبان لكم احسن. دونك حنا حاولنا نولعوكم شويه بهذه الطريقه هذه، ونتمنوا من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وعند بطل يستحق يعني كل التقدير. المهم السجاني كيف ما تشوفوا سجاني متواضعين. غادي نحاولوا نبريزونطيو لكم السجاني ديال مارك دو ساشي. فوالا السجاني راه هما هادو كما تشوفوا، هذه هي السجنه ديال النتاوي نتوما كما تشوفوا. المهم داكشي منظم، هو راه ما عندوش لي كاليفوتي، ولكن الحميمات تبارك الله بصحه جيده كيقابلهم تيكرر ديما. يعني الحميمات مريقين، والنتائج هي اللي كتهم. ما بقاتش في السجنه تكون، حنا ما غاديش نديروا اللحمه مقصر، ولكن المهم هو النتائج. من كتشوف لي ريزولتا دونك يعني كنشوفوا بانه تبارك الله. انا غادي نحاول نلوح لكم دي ريزولتا ديالو ان شاء الله من بعد هذا الفيديو هذا، غادي تعرفوا علاش تنهضر معكم. ها نتوما اخوان، ها نتوما السجنه راه هي هذه تبارك الله. ها نتوما كيف ما تشوفوا توتي نوتي، يعني الارقام ديال الحمام وهذاك الشيء، كل حمامه فين كتبيت وهذاك الشيء. والحميمات اللي لعبوا تبارك الله والصلاه على النبي عنده راه هما هادو، مع دوك الحمامات اللي وريت لكم، لان الوقت ضيق باش نوريو لكم يعني لورغانيزاسيون كيفاش دايره. سجنه متواضعه، ولكن حمام تبارك الله من الطراز العالي، دي زوريجين اللي هما مزيانين، حمام قليل ولكن خدام. دونك هذا هو المهم. دونك فوالا دابا نحاولوا نهضروا شي شويه مع مارك ان شاء الله باش يقول لنا يعني الطريقه ديال العمل ديالو مع الحمام. هذا راه الانسان هذا راه هو انسان ظريف وسامبل، يعني
هو تيهضر في التليفون، سمحوا لينا شي شويه. دونك ان شاء الله هو غادي يجي وغادي يقول لنا. دونك مارك اون revient te voir pour dire un petit peu aux colombophiles, les nouveaux colombophiles, qu'est-ce qu'il faut faire pour réussir un petit peu comme ce que tu as fait cette année et l'année dernière. Pour réussir un petit peu, il faut déjà avoir de bons pigeons. D'accord. Et puis après, arriver à bien... pour moi, le plus important, c'est gérer la nourriture. D'accord. Ni trop, ni pas assez. D'accord. C'est ça qui est le plus compliqué à bien comprendre. D'accord. Après, si les pigeons ils sont en bonne santé, si tout va bien, bon, bah, c'est la sélection et puis on arrive à avoir des résultats, quoi. Donc, mais juste ce qu'il faut en nourriture et pas trop. Après, il y a tout ce qui est... ce qui accompagne au niveau préparation, tout ce qui est produits, vitamines, tout ça, quoi. Après, il y a suffisamment de produits dans différentes marques pour trouver ce qu'il faut. D'accord. Et quand on a trouvé la solution qui marche, il faut la garder. D'accord. Il ne faut pas essayer de trop chercher à droite à gauche. اوكي سا مارش. دونك باختصار غادي نحاول نشرح لكم هذا الشيء اللي قال السيد مارك دو ساشي. قال لكم بانه خاصكم دي تري بون بيجون، يعني يكونوا تكون عندكم واحد السلاله اللي هي نقيه وخدامه باش ما تبقاوش تضيعوا الوقت. ثانيا خاص لا نوريتور، يعني الماكله الانسان ما يعطيش بزاف ديال الماكله وما يعطيش شي شويه ديال الماكله، يعني يعطي سو كيلفو، هذاك الشيء يعني بالمقادير باش الحمام ما يتقالش بزاف وما يضعفش بزاف باش يقدر يساير المسابقات. وثالثا كاين الادويه، يعني لي ميديكامون ولي فيتامين وهذاك الشيء، راه كاينين ديفيرونت مارك، يعني كاين لي مارك، كاين واحد العدد كبير ديال لي مارك، وكل واحد راه يقدر يلقى داك الشيء اللي بغا. حنا ما غاديش نقولوا لا مارك ديال الادويه، ولكن الادويه راه تقريبا كامله كيف ما قلت لكم في الفيديو اللي سبق، يعني عندهم نفس لي موليكول. وكيما هو الحاجه الوحيده اللي اكد لكم عليها هو منين تلقى الحمام اللي خدام وتلقى لا ميثود اللي خدامه، يفو كونتينيو دون سو سونس، يعني خاصك تتبع هذاك المنهج وما تفرطش في الحمام اللي كيخدم عندك مزيان، وفي الطريقه ديال اللاعب اللي عطاتك في السجنه ديالك خاصك تبقى متبعها وتحاول تزيد عليها واحد شويه يعني بواحد لا فاصون اللي تخدم لك انت في السجنه ديالك، ماشي اللي كيديروا الناس في السجاني ديالهم. انت كتحاول غير تنقل واحد شي شويه، ولكن تشوف شنو اللي خدام عندك نتايا. ايوا هذا الشيء اللي كاين. دونك merci beaucoup Marc pour cette petite visite qu'on t'a rendue, c'est très gentil et je te félicite encore pour tous les résultats que tu as fait. Voilà. Tu nous as fait honneur cette année dans le groupement, c'est très bien. Et l'année prochaine vous allez morfler pareil. قال لكم العام الجاي غادي يسلخنا عاوتاني. واخا انا راه سلختو في المطلق ديال 700، ولكن المهم ما غايفهمش هذا الشيء، هذا ماشي مشكل. المهم نتمنوا من الله انه كل شيء ينجح في هذه السباقات ويكون خير. نحاول نبريزونتي لكم دونك ان بيجون فيت في. Donc ça, c'est une sœur de... Ouais, donc on va se mettre de ce côté. النتوه اللي جيت خديت انايا من عنده راه هي هذه. نحاول نوريكم العين ديالها تبارك الله، وانت ممتازه من الطراز العالي. دونك هاد الحمامه انا غادي يقول لكم شنو كاين. Alors cette femelle, c'est quoi? C'est une sœur c'est la même lignée que l'As des As, de Groff Janssen. D'accord. Donc هذه فيها دو غروف والجانسن، وهاد الحمامه هذه راه هي من نفس لا ليني، يعني نفس الحمام اللي ضارب الاس ديزاس. هذه الاخت، نقولوا نقدروا الاخت، اخت هذاك الذكر اللي ضرب الاس ديزاس، وبنت ذاك الذكر الاول اللي شفتو بين الاس ديزاس بنته. دونك هذه خت هذاك الذكر، غير هي كبيره عليه شي شويه في العمر. دونك حمامه تبارك الله ممتازه من الطراز العالي كيف ما تتشوفوا. قزيبه ديال الحمامه مع انه كاين البداله. كاين حمامه انا شادها في يدي، الطومب تري بيان او مان، كطيح مزيان في اليد. والاجنحه ديال الحمامه راه هما هادو كيف ما تتشوفوا، يعني تبارك الله حمامه ممتازه. حنا غادي نشوفوا، غادي نديروا لها ذكر من احسن ما كاين في السجنه ان شاء الله. ليه دخلنا الدم ديالو اليوم ان شاء الله وما يكون على الخير. هادشي اللي كاين. دونك فوالا. Merci Marc encore une fois et donc à la prochaine. Inch'Allah, إلى حلقة قادمة. Et qu'est-ce que tu peux dire en dernier mot aux jeunes Marocains? Bonne chance et bonne réussite dans l'élevage. Voilà. Il faut y croire. D'accord. Okay. Et puis un peu discuter surtout avec tous les vieux et puis arriver à prendre... il faut arriver à faire sa recette et voilà. Mais il faut demander...